السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ديما معكم هشام من قناه هشام سكولين. اذا اليوم على ليكزارسيس نيميرو 8 واللي هو دائما كيخص لو كورون الكتريك كونتينيو. بيان سور هذا خاص ب لو ترون كومان سيانتيفيك توت لي برونش بيان سور. الوغ الا بغيتو تعرفوا اكثر على هذا التمرين هذا وتشوفوا الحل ديالو خليكم معنا. دونك لا فيغور سويفونت ما تخلعكمش هاد لا فيغور هادي représente le réseau d'un circuit électrique dans lequel certains courants sont inconnus en intensité et en sens. يعني الشدة ديالها والمنحة ديالها ما معروفينش. لي زانتونسيتي هما هاد I1, I2, I3, I4 et I5. Donc la première question ما غيعطلوكمش قالوا لكم بالله déterminer l'intensité et le sens des courants de I1 à I5. بمعنى انك غتحدد الشده والمنحى ديال كل اي اللي كاينه هنايا من I1 حتى ل I5. يعني I1, I2, I3, I4, I5. Donc هنايا pour ce faire on doit utiliser la loi des nœuds. اشنو كتقول لا لوا دي نو؟ كتقول انه الا كانت عندك واحد النو يعني واحد العقده، دونك هادوك لي اي اللي داخلين هنايا لهاد العقده مثلا نسميوها دي I1 وهذه نسموها I2، فمني كتخرج كيساويو نفس سواء كانت غير وحده او لا كانوا مثلا جوج. مثلا عندي هنايا I3 I4. دونك لا لوا دي نو كتقول لي ان هاد لي زونطرون هادو كيساويو لي سورطون، بمعنى وهذه هي النو بحال الجدار زعما تقريبا. دونك هنايا في لا لوا دي نو غتكون عندي I1 بلس I2 فهي كتساوي I3 بلس I4 بغض النظر على I1 واش هي I3 I2 واش هي I4. المهم هو عندي لا سوم ديال لي زونطرون يعني اللي غيدخلوا غيساوي لي سورطون. اجو دابا نشوفوا معنا هذا الشيء هذا. الوغ هنا كتلاحظوا عندي هنايا 10 امبير، هنا 8 امبير، وهنا عندي I1. الوغ هذا راه اون سيركوي اون سيري. دونك I1 الا كانت هنا فهي حتى هي هنا I1. je vais changer de couleur. Donc هنايا لوا دي نو كاينه في A. دونك اون ابليكون لا لوا دي نو او بوين A فكتلاحظوا اللي داخل هو 10 امبير واللي خارج هو 8 مع I1. Ça veut dire que dans le point que I1 غتساوي هي 10 moins 8 غتساوي هي 2. دونك هي 2 امبير. الوغ حنا لقينا I1 هي 2 امبير ولو سونس ديالها هذا داخل بحال هكذا، هذا خارج على هذه الجهه. دونك I1 حتى هي غتكون خارجه بحال هكذا يعني في هذه الجهه هذه. مزيان. دابا ديتيرمينا I1. الوغ نشوفوا هاد هادي فيها 4 امبير هنا وفيها 6 امبير، يعني هنايا نقدروا نحدوا I3. غير هي خاصنا نابليكيو مزيان لا لوا دي نو. مزيان. دونك كومون اون فا فير؟ I1 ها هو جاي، دونك ما يمكنش خاصو يكون غادي بحال هكذا. دونك هادو هما لي اونطرون. دونك I3 خاصها تكون هكذا، I3 لو سونس ديالها هكذا، 4 امبير حتى هي لو سونس ديالها هكذا. دونك باش يمشيو هكذا لان لو سونس ديال I1 ها هو داخل بحال هكذا. دونك من هنا مني غيمشي مثلا هنايا الا بغى يمشي، دونك هذا راه ما غاديش راه جاي، ولكن هنايا ضروري خاصو يمشي صافي، يعني خاصو يمشي لهكا هاد الجهه هادي. دونك غنتبعو. ها انت عندك 4 امبير هي هابطه هنايا وهذا خارج. لو كانت هاد 6 امبير هادي كانت داخله هكذا الاو فضروري I3 غتكون خارجه، ولكن بما ان هادي داخله وهادي خارجه فضروري هادي غتكون داخله ماشي خارجه صافي. دونك دابا عندنا في لو بوين او شنو غتكون عندنا؟ الوغ غتكون عندنا I3 بلس 4 امبير تعطينا 6.
Ça veut dire que d'abord I3 غتعطينا هي 6 moins 4 يعني هي la même valeur que I1. عندنا هي 2 ampères. مزيان. alors دابا حددنا I1 وحددنا I3 نشوفوا I2 دابا شحال غتعطينا. alors هذه داخله هنا وهذه خارجه وهاد I2 حتى هي داخله. ça veut dire que دابا اش يعني I1 زائد I2 راه كتساوي I3 في لو بوين F. دونك غنديرو في لو بوين F شنو غتكون عندنا I1 plus I2 غتعطينا I3. ça veut dire que I2 كتساوي هي I1 moins I3 عفوا I3 moins I1 كتساوي هي 2 moins 2 هي 0. دونك 2 moins 2 هي 0. دونك I2 حددنا حتى هي. الوغ حددنا I1 I2 I3 بقات لينا دابا I4 و I5. الوغ I4 غتكون هنا وغتكون خارجه بحال هكذا وهذه حتى هي خارجه I2 خارجه وهذه 8 داخله. دونك هاد 8 غتساوي هي I2 بلس I4 و بويسكو I2 كتساوي 0 ف I4 غتساوي شحال هي 8 لا نسينا هذه. دونك لي 8 هي داخله في البوين بي. ال8 داخله اللي خارجه هي I4 وهي 4 امبير وهي I2 اللي كتساوي 0. دونك غنحاولوا ما نساوهاش. 8 كتساوي هي I2 I4 و 4. دونك او بوين بي غتكون عندنا 8 امبير كتساوي هي I2 plus I4 plus 4 ampères. Ça veut dire que I4 كتساوي alors I4 غتساوي لنا هي 8 moins 4 moins 0 كتساوي هي 4 ampères. دونك دابا جبدنا I4 دابا بقات عندنا سهله I5. alors غنمشيو نشوفو بعدا I5. alors I5 I4 المنحى ديالها هو هذا I4 داخله للدي و 6 داخله للدي. ça veut dire اللي غتخرج بحال هكذا واللي هي I5. دونك 6 بلس I4 غتعطينا I5 في النو دي. alors في النو دي غتعطينا هي I4 بلس 6 غتعطينا I5. donc ça veut dire que I5 غتساوي هي alors 4 plus 6 هي 10 10 ampères. دونك دابا سالينا مع السؤال الاول اللي كان طويل بزاف. l'intensité I3 a été mesurée à l'aide d'un ampèremètre dont le cadran comporte 150 divisions et dont les calibres sont 1, 3, 5 ampères. À quel point faut-il brancher le pôle plus de cet ampèremètre? Donc كتعرفوا ان l'ampèremètre عنده le plus ou le moins. Donc il est branché en série في le circuit ياك. donc بالنسبه لهنايا البلوس خاصو يدخل منه لو كورون. دونك هنا اي الا تبعنا اي ها هي دايره بحال هكذا اي دايره بحال هكذا. دونك الامبيرمتر الوغ هادي خاصني نمسحوها ونديرو بشي لون اخر. دونك الامبيرمتر غنحطوه هنايا باش يعبر لينا هاد الميزور لينا ولكن خاصنا نعرفوا لو سونس. دونك الامبيرمتر غيكون بحال هكذا. هذا هو الامبيرمتر. البلوس خاصو يكون من هاد الجهه هادي يعني هو اللي غتدخل منه لو كورون. Ça
صافي لو بلوس هو اللي غيدخل منه لو كورون، والموان هو هذا اللي هنايا. دونك بحال هكذا خاصو يتمونطا لامبيرمتر، بمعنى انه خاص يكون البلوس هو من داخل لو سونس ديال اي ديال لانتونسيتي. صافي مزيان. B. Quel calibre faut-il choisir? Quel calibre faut-il choisir? Alors بهاد سميتو هاد يعني لا كيسيون هادي شنو خاصنا نعرفو؟ خاص لو كاليبر خاصو يكون بلو غران كو لانتونسيتي اللي غنميزوروها كون فا ميزوري، اي اون ميم طون تكون لو بلو بروش، يعني ما تكونش عاوتاني يعني كبيره بزاف، خاصها تكون لو بلو بروش. دونك الكاليبر اللي خاصنا نوتيليزيو خاصو يكون كبر من 2 امبير اللي هي 3، ولكن ما يكونش كبير بزاف اللي هو 5. ça veut dire que on doit choisir le calibre ديال 3 امبير. دونك هنايا غنحاولوا نكتبوها. دونك ça veut dire que خاصنا نستعملوا لو كاليبر اللي هو كيساوي 3 امبير، خاصو يكون كبر منهم. مزيان. C'est sur quelle division l'aiguille s'arrête-t-elle? Alors هنايا يعني نستعملوا ديريكتومون l'expression اللي شفناها في l'exercice précédent. دونك عندنا اي كتساوي هي ان اللي كنبحثوا عليها مضروبه في سي كاليبر مقسمه على 1 0 اللي هي لو نومبر توتال ديال لي ديفيزيون. دونك حنا بغينا ان، دونك ان كتساوي هي اي فوا 1 0 sur C. مزيان. الوغ هاد ان هادي فين هي؟ الوغ حنايا بغينا اي 3، علاش؟ لان عندنا اي 1 هاد اي 2 راه كتساوي 0، دونك اي 1 بلس اي 2 هي اي 3، دونك اي 3 اللي هي 2 هي اللي غنستعملو. ça veut dire que n غتساوي هي 2 فوا 1 0 اللي قلنا 150 وغنقسموها على 3 امبير. دونك هذه درنا ب 2 وهذه ب 3. اوكي بالامبير بجوج، يعني ان ان غتساوي بالكالكولاتريس هي جوج مضروبه في 150 مقسمه على 3. بيان سور 300 مقسمه على 3 هي 100. الوغ هي 100 graduation. دونك كنتمنى انكم يعني نقدروا هذه نقولوا graduation او لا ديفيزيون، دونك نقدروا نقولوا ديفيزيون. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا من هذا التمرين هذا. الى يعني فيديو اخر ان شاء الله، ما تنساوش انكم تابوناو، انكم تبارطاجيو، انكم ديروا لايك ولا ديسك لايك على حساب واش عجبكم الفيديو ولا لا، باش نعرف انا واش عجبكم الفيديو ولا لا. الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.